نجو نحلو لي كيستيون 2 تاع اكزرسيس 2 تاع ليكزامان 2019. نكملو. عندكم هنايا on néglige la masse de l'eau. Déterminer la résultante اللي هي R des forces exercées par l'eau اللي جايه بين ال E وال F عندها diamètre واحد اسمه هنايا diamètre واحد. وقالك هنايا on suppose اسمها نسيبوزيو بلي لا بريسيون وحده بي او لا بريسيون تاع عند ال E هي لا بريسيون عند ال F. لا بريسيون هنا ايغال لا بريسيون هنا. نجو دوكا نديرو ديتيرميني لا ريزولطون دي فورس اكزرسي. هذه دائما كي يقول لك هكا واش نروح نديرو لا تيورام تاع دولار. تيورام دولار انا هنايا انا ريزوميت كاع لي دوني اللي عطاهم لنا في ليكزارسيس والفي 2 الكيو في اللي صبناهم من كيسيون 1 عاود كتبتهم. هذا واش درت هنايا تيورام دولار. تيورام دولار واش يقول لا سوم دي فورس ايغال لا ماس فوليميك فوا في فينال اللي هو في 2 موان في انيسيال اللي هي في 1. والريزولطون دائما يرمزولو بالار. الار فيه الار اكس والار اي. ومن بعد انا هنا واش درت لهنايا شديت هذا الشيما اللي رسموه لنا هنا شيما وجيت عاودت رسمته هنا حطيت الاي هكا يجي وحطيت الاكس هكا يجي كيما هنايا. عندنا لا بريسيون لا فيتاس تاع الاو تي حابطه باسكو الماء يروح هكا الماء لوجيكمون لا فيتاس تروح معاه. ولا فورس تاع لا بريسيون كيف تروح هكا يتسمى هنايا لوجيكمون لا فورس تروح معاه. عندنا لا فيتاس هنايا في الاف هي تروح مع الماء كيف تروح هكا اسمها لا فيتاس تبع الماء يعني رايحه ديريكت مع الاكس ما فيهاش اي فيها غير الاكس. نديرو تاني لا فورس تاع بي اف لا فورس تاع لا بريسيون اف تجي تاني هكا بي اف تجي تبع فيكتور فيتاس والماء. وعندنا هنا الار اكس اللي تشكلها هذه الاف تاع البي او لا بريسيون او والاف تاع لا بريسيون اف هما اللي يشكلوها دائما. واش درت انا هنا درت لا سوم دي فورس ايغال لا ماس دي بي ماسيك فوا في فينال اللي هو في 2 سميتو موان في انيسيال اللي هو في 1. ما درنا هنايا حطيت لي فيكتور كامل اللي عندنا لا فورس هنايا لا فورس تاع بي او وعندنا لا فورس تاع لا بريسيون بي اف وعندنا الار اكس تجيبوها من هذه اللي عندها مركبة ار اكس وعندنا الار اي هاي ايغالا لا ماس دي بي ماسيك فوا في فينال اللي هو الاف موان في لا فيتاس انيسيال اللي هي في او. من بعد سقطت هنايا الاو اكس بروجيتي تاع الاو اكس يعطيك هنا الاف راهو كونتر الاي المعلم اللي ديناه يعطيك موان لا فورس تاع بريسيون اف نو هنا بلوس على الاو اكس غلط نحسب راني في الاي. عندنا هنا لا بريسيون تاع لا فورس تاع بريسيون اف رايحه بوزيتيف مع الاكس اسمها هادي بوزيتيف. الار اي اكس كي نسقطوها هكا تجي الار اكس تروح هكا ار اكس اسمها بوزيتيف كيف لا فيتاس تاني كيف بوزيتيف باسكو رايحه الاكس معاها. دوكا نجيو تاع نديرو او اي اللي هي هذه او اي كش عندنا الاف تاع البي او لا بريسيون او لا فورس تاع بريسيون او هاي كونتر اي سما نديرو موان اف بي او بلس عندنا الار اي كي نجيو نسقطو هنا يخرج لنا هنا الار اي سما وشنو بوزيتيف باسكو طالع الار اي بوزيتيف. عندنا ايغال هذه نسيت لا ماس فوليميك فوالا ماس فوليميك نسيتها مكتبتهاش في القانون عندنا دي بي ماسيك ماس ماشي ماس فوليم دي بي ماسيك في القانون عندنا دي بي ماسيك. من بعد هنا نجيو نديرو ديريكت نكتبو دي بي ماسيك باش ما نساوش كيما نسيتو انا دوكا
فوا لا فيتاس تاع الاو اللي عندنا هي اللي عندها لا فيتاس تاع الاو هي حابطه تسمى تجيب الموان في موان في او ما نديروش فيكتور باسكو بروجتينا. دوكا نجيو نحوسو على ار اكس و ار اي. كيفاش نحوسو على ار اكس و ار اي؟ الاولى نجيو نعوضو الاف